انا بغيت ربي ياخذ فيه الحق، انا بغيت ربي ياخذ فيه الحق على داك الشيء اللي دار، وعلى بناتو اللي خرجهم يتعاطاو مع امهم، وعلى ولده اللي ما مشاش شافو حتى في مرضو. وهنا كتبان الابوة اللي حاشا واش يكون اب. السلام عليكم الاخوة والاخوات الاعزاء الكرام، كاع اللي كيتفرج فيا مرحبا به من داخل وخارج ارض الوطن. مرحبا بكم في القناة ديالكم امهول فلوق، وكنقول لكم مرحبا والف مرحبا. رجاء نكملوا الفيديو حتى الاخير باش تعرفوا الموضوع اللي غنهضروا عليه اليوم، ومرحبا بكم فرجه ممتعة. إن لله وإنا إليه راجعون. يا حسرة على الأبوة الغير مسؤولة. واش ولدك كيتوجع وانت كتقول تخطيط؟ كون كنتي راجل تمشي تشوف ولدك بزز من كل شيء، اصلا حتى واحد ما حابسك. بركة ما دير بالسبات من نيتك، ولدك كيتألم ومبنج وانت داير السهرة ومحتفل انت ودك المسخوطات ديال بناتك اللي ساخطين مع الام ديالهم. راه الوالدين ديال بصح الا تجرحوا ولادهم غير جريحه صغيرة وبكاو كيبقاو فيهم وكيتألموا بحال هما اللي مجروحين، وانت لا حياة لمن تنادي. انا ما كنجي لا ضدك ولا معاها، اقسم بالله الا انت اكبر ظالم وظالمها ظالمها، ونقولوها لك في وجهك. حنا ما كنظلموا حتى حد، وحنا ما كتجيوش ونتاقدوا شي حد غير هكاك. ودابا المتتبعين ديالك دابا يكرهوك، دابا يكرهوك، دابا يكرهوك شي نهار ويقنعوا ويشبعوا منك. وانا كنجي غير من الحق. تبعتي الشهوات الدنيا ونسيتي الاخرة، والضحيه اللي كتبقى هما الوليدات. قالت لكم قتلكم اليوتيوب والادسنس. وشتي راسك، واش فشي راسك؟ راه قال لك شوية لربي وشوية لعبدو. لا انت نسيتي راسك بمرة. كون راجل، كون راجل وما تهمك لا هي ولا تريكتك، وسير شوف ولدك. انت حتى المدرسة ما كنتيش كتمشي تشوفهم. نهار مشيتو انت وداك الجدات ولا مشنتكا شريتو ليهم بيموريبي 10 دراهم وتتمثلوا لنا الوحش تاع بصح، وانتم غتدخلوا بداك الفيديو 20,000 وكثر. كون كنتي كتصرف على ولادك وكتزورهم بشكل مداوم كون عرفتي ضرهم واش ضارهم واش مرض واش خصهم. نفس السيناريو هادي عامين وانت كتعاود لينا فيه، حفظناه ولينا حافظينكم عن ظهر قلب، وعارفينكم فاش كتفكروا، وعارفين الخطط ديالكم، وعارفينكم امتى كتكونوا مزيانين امتى كتكونوا مقاولبين. ها ما فهمتش انا، ما تفهمتيش انت والسيدة. طلقها وعطيها الحقوق ديالها معززه مكرمة، وقيلها عليك وبعدوا منها، ولكن ما تفرطش في ولادك. سول في ولادك. دخلت عليك بالله واش كدوز لك الدغمه وكيجيك النعاس بالليل وانت ما شايفش ولدك، كيبقى حشومه وحاشا واش يتقال عليك انت اب. الابوة بزاف عليك وقليل النفس. خرجتوا على ولادكم بيديكم وذنوبكم كيخلصوهم ولادكم. علاش كنقول لكم ما تولدوش ولاد ما غيكونوش في الحالة المدنية، او ما غتحسوش بيهم وما غتصرفوش عليهم. انت مقصر في حق ولادك بزاف، وكون كنتي مخلي مشاكل امهم على جنب وتهتم بولادك وتسول فيهم وتقوم بيهم وتشوف شنو خصهم. وهي بالسيف وقالت راه ولد هذيك الساعة راه مريض، قالتها في الاول راه مريض ديك الساعة سير شوفو. قال لك اسيدي حق المرض راه مسرحية، وال bloc حتى هو مسرحية، والبنجو العملية حتى هو مسرحية. ياك هادشي كله مسرحية وتمثيليه على ولدك. واش انت كتفكر بعقلك ولا من جهة اخرى؟ قول لينا واش باغي تخربقنا ولا باغي تسطينا ولا شنو؟ ملي ما وقفتيش مع ولدك على الاقل، على الاقل ما يخرجوش بناتك كيشطحوا في ال live وغبرتو ما تهضروش على هذا الموضوع. هذيك السعاد راه منها راجل ومراة، وكون خلصتي غير الكلينيك كمبادره منك، ولكن انت لا حياة لمن تنادي. اويلي حي، اويلي حي. واش انت مخاصم مع المراة؟ اش جاب الولاد الهضرة؟ نهار مرضات مو غير حسق اللاروب دقات غبرة ديال السكر، قالك حكا امي دقات البرا وتبدلات، ها هي امي غتبع الريجيم مقابلها كي الدري الصغير يراري بها، ها امي ها الفطور ديالها، ها سكايسي على راسك، ها نعسي تبعي الماكلة اللي غنعطيك، حيت هذيك امك وهادوك حتى هما ماشي من دمك ولحمك، ماشي الكبده ديالك، ماشي ولادك. ها امو من هنا ومقابله من هنا، راه حتى هادوك ولادك. باز النفس اللي عندك. ولدي مرض وما نمشيش نشوفو. اش جاب المخاصمه الخز الله؟ هذاك الشيء اللي بينك وبين المراة كيبقى على جنب. ولادك الا مرضوا راه كيبقى المرض، راه يموتوا، راه الحاجة حتى كنخسروها عاد كنعرفوا بقيمتها. دابا دخلنا عليكم بالله، واش هذا الاب كيبغي ولادو؟ نهار دار حلوة العيد ميلاد وقال لهم هادي في خاطر ولدي امين، وكلاوها وبيناتهم وما عرضتش على الولد وما مصيفطش ليه حلوة للدار. وفاش كساهم وصيفط لهم الحوايج، صيفط لهم الحوايج ما جابش الدري قيس عليه ويفرحوا ان با شرا ليه، ونهار مشى دا لي بيه موراي المدرسة. شوفتكم شوها. وكيقول لك انا سبحان الله عندي الحاسة السادسة، وكنحس بولادي وكنبغي ولادي وكنموت على ولادي. هادشي كله صدق كذوب كذوب كذوب. وتبان لكم المنافقين، وتبان لكذوبكم، وتبان لنفاقكم، وتبان لكل شيء فيكم. ما عمركم ما تثقوا بيه وتقولوا مظلوم. ديك النهار يبكي علينا ويقولك انا حسيت بولادي راه مرض، حسيت بيهم راه راهم شي حاجة، هو راه غادي خطه ودير السبه باش يجيب باش يرفع عليها دعوه الاهمال ويجيب الولاد عنده، وهو راه ما مهضليش فيهم، راه غير كيمثل عليكم انه اب حسون، اب طيب، اب كيخسر على ولادو باش تثقوا به. اما داكشي كله ما منه والو. انتم خير دليل مرض وما مشاش شافو حقه ما حقها، حيت مو معاطي معاها ومعايرها وسابها ومعيبها ومعوجها وما عرفت شنو. قال لك حقا ما نقدرش نمشي نشوف ولدي، وحقا راه مرض غير عادي، وحقا كبرت الموضوع، وحقا ما عرفت شنو. الله يعطينا وجهك، الله يعطينا وجهك يا البيدبول، يا المفرقع، يا الديوتي، ما حشمتيش ما تمشيش تشوف ولدك حتى في السبيطار مريض كيتقطع. واش هذيك كبده عندكم؟ واش هذيك كبده؟ الا كانت الكبده بحالكم نكويها بالموس، نقطعها بالموس ونكويها ونلوحها. الا كانت كبدتي بحال كبدتكم. كون كانت السريعة نفكرك ولا نسيتي؟ كون كانت السريعة نهار تنفخات لها الدرسه درتو منها فيلم ومسرحيه، والمسخوطه بدات تبكي، ما بكاتش على ما بكات على مرت بوها اللي ما كتنهيش على ما كتقولش ليها داكشي اللي ما رباوهاش، رباوها يعيبوا على امهم ويشبوها بالحمير ويشبوها بالمكلخه ويشبوها بالمسطيه والسحاره، وشوفوا والديهم وجداتهم كيعايروا فمهم وما كيقدروش يقولوا سكتوا ما تعايروش امي، نفسهم باردة ويخرجوا هما بداتهم كيعايروا امهم ومسخوطين مع امهم ودايرين مرت باهم هم ضد فيها، كيقلو ليها السم. هي صافي ولدت وتعذبت واجرها عند الله، تحد ما غيعطيه لها اجرها عند الله. ولدا بحال اللي ما ولدتكمش، بناتها ولاو ضريراتها بحال اللي ما خرجوش من كرشه. الله يستر. نهار السريعة درست الدرسه درتو فيلم ودرتو مسرحية والمسخوطه بكات، ومني القضية فيها العملية والبنج قلتو عادي، والبنات كيبغوا كيشطحوا وكيرقصوا. الله يستر، اقسم بالله الله يستر، لانكم متناقضين ولاقين على ما تضحكوا وكتستحمروا في الشعب وكتقولوا كنبغيو ولادنا ومخرج بنات كيتعاطيو مع امهم.